اغنية لها. هيك ولا هيك. عملت اعمال فخمة معها. سجلت حوالي اكثر من 6 ساعات، قصائد صلاح جاهين، اداء هاي الشاعر الاغنية من الحانك؟ من لسعاد الحان. حسني الله يرحمها. نعم. وكلمات صلاح جاهين. الشاعر الكبير الشاعر صلاح المصري جاهين. الكبير. وتوزيع يحيى الموجي. هذا كان فترة لندن، كنت أعمل معها بروفات لأنه كان ثلاث أغاني حضرت لها. يعني انت اخر ملحن تعامل مع سعاد حسني الله يرحمها؟ أكيد. اخر ملحن انت. أكيد. وشنو شعورك من تتذكر؟ يعني هي أنا بالنسبة لي قدوة الأولى بالفن، هي number 1 عندي بكل مقاييس يعني. هي فنانة عظيمة، فنانة ذكية، موسيقية جدا وحساسة.